وايه مفيش صبح يعدي كده من غير كلام دبش في وش الواحد؟ انا نفسي اتصدق مش واكل. استنى، انا عايزه فلوس. عايزه كام؟ 20,000 بصراحه. في ساعه عجباني وعاوزه اشتريها. ساعتي هم 20,000 جنيه دي بتعمل ايه الساعه دي ان شاء الله؟ امال انت فاكر اسعار الساعات كام ان شاء الله؟ ولا انت بقى عايزني البس ساعه اي كلام؟ لا انت تلبس اي كلام، مش معقول تلبس اي كلام. لا استني تلبس اي كلام، استني اول الشهر وربنا يسهل. كنت عارفه ان انت هتقول لي كده، عشان كده خدت فلوسها من بابي. وانت بقى ان شاء الله لما تبقى تقبض اول الشهر يبقى رجع له فلوسها، ده لو عايز. وانا كمان شبعت. ساعة ب 20,000 ليه؟